السلام عليكم وصباح الخير عليكم، الصلاة والسلام على سيدنا البنات. البنات نشاف قدام الباب مع l'eau javel، الماء والجافال، ويجي نشاف هذاك معمر بالماء، obligé اللي يدخل يمسح رجليه هنايا ونحي صباطو. كي تدخلي تجي ديري les courses، شكاير هذاك تجيبيهم تخليهم في البالكون واحد زوج ثلاث سوايع، ومن بعد تروحي تنحي واش جبتي. تاخدي كي هكذا شطيط ديري عليه الماء و l'eau javel، وتاخدي كل اللي شريتيه تديري العملية هذه. تقولي لي عنده l'emballage ما نديرش، mais c'est obligé. donc العملية هذه لازم تكون يوميا، اللي شريتيه تمسحيه، même الحوايج كبار، السميد et cetera. même السميد هاوليك البنات، شكاره تاع السميد ناخذ هذاك الشيفون هذاك نمسح به فيه الماء و l'eau javel، وتخليه spécialement لهذه الحوايج، تغسليه وتنشريه. chaque fois تشري حاجة تاخذي الشيفون هذا تمسحيها الفوق والتحت، كلش لازم تمسحيه البنات. كي تدخل الخضرة تاني كيف كيف، البطاطا تغسلوها الخضرة تاعكم وتشريو بكميات كبيرة. دوكا la période تاع البطاطا وصلت حتى 3500، تشريو les légumes تاع la saison. donc هنايا نشريو بكميات كبيرة، les échalotes وقتهم، donc كاين vraiment بالبزاف الخير دوكا. bien sûr كل واحد المقدور نتاعو. تخليهم في البالكون، تغسليهم بالماء والخل، درت لكم déjà des vidéos، تقطريهم توقفيهم تخليهم حتى ينشفوا très très bien. شوفوا البصل تاني تقولي له نقشرو، normalement ما نغسلوش، mais خاطي تغسليهم، si jamais كاين الفيروس هذاك. العملية هذه لازم تكون يومية. ال betterave حتى البنات التوم، شوفوا كيفاش درت لها. donc حتى الثوم درتها في الماء والخل، خليتها تاني كيف كيف malgré نقشرها. donc قلت لكم الايام العملية هذه تكون يومية obligé، parce que الفيروس هذا كيفاش يلصق، لا غالب يلصق بعدو ربي يستر. مع الزروديه التفاح donc، وتاني تشريو بكميات هكذا وفيرة باش ماشي chaque jour تبعتو راجلكم تجيبو ارطل، تجيبو 500 غرام، 250، خاطر le but تاع الحجر الصحي هذه limiter les sorties. donc شوفوا كيفاش دار البصل، طوماطيش، فلفل، بطاطا شينا بكميات كبيرة، غسلتهم خليتها تقطر باش نجمعها ومن بعد bien sûr تنحيها قدام الضو، sinon تولي لك verte. bien sûr البطاطا verte ماشي مليحة للصحة. donc العملية هذه تكون يومية obligé البنات، تغسلوا بالماء والخل. قلت لكم تاني limiter les sorties، اليوم تروحوا في ربعه لبرا يروح واحد الشخص برك. هنايا البنات حبيت نشارك معكم l'astuce هذا، كي ديروا par exemple طاجين الزيتون. هنايا كي قريب يطيب طاجين الزيتون هذاك درتو بزروديه والزيتون. شوفوا المرقه هذه جات شوية جارية، واش كيفاش ن rattraper روحي؟ ناخذ مغرف تاع فرينه، نزيد عليه نص الكاس تاع الماء، bien sûr يكون بارد، نخلطو مليح بالمغرف، نخلطو مليح بالمغرف البنات. ومن بعد كي نخلطو مليح بالمغرف نزيدو فوق الجواز نتاعنا. voilà bien sûr كي يجي طايب، mais قبل ما نفرغو هناك ندير عليه شوية تاع المعدنوس باش يطلق البنه، ومن بعد نجيب هذاك ال mélange تاعي الماء والفرينه ونزيدو هناك. bien sûr تنقصي النار مليح، الماكلة تاعك تجي ماشي تشعلي عليها بزاف، خاطر sinon ما تجيلكش بنينه. donc bien sûr نسيي نحرك مليح الفرينة هذيك. شوفوا نديرها à la fin. voilà البنات كيفاش نديرها. كي ديري الفرينة bien sûr تخلطيها، تروحي بالعقل، تروحي شوكه شوكه باش ما تفتيش اللحم نتاعك. voilà باش تدخلي le maximum الفرينة هذيك توصل كاع la cocotte نتاعك، تزيد لها 5 دقائق وطفي لها، c'est bon طابط، وتجيكم المرقه هذيك خاثره très très bien بنات. واش نقول لكم vraiment تجي بنينه. العملية هذه سهلة. درت الرطل تاع زروديه، حبيت كثرت له زروديه، زروديه فيه الفيتامينات. هاوليك نقصت النار نطفيلو نوريكم لكم. هاوليك البنات انا كي ندير طاجين الزيتون، تشوفوا les vidéos تاعي درت لكم déjà plusieurs fois طاجين الزيتون بال poulet هنايا بالدجاج. قليت حبه تاع بطاطا، toujours ولادي يقولوا لي ديري لنا شوية تاع les frites، درت les frites. donc نبدا ب les frites ومن بعد نزيد نسقيهم ال poulet هذاك، ومن بعد زدت عليه شوية تاع المعدنوس. هاوليك يجي un repas vraiment complet. donc اللحم هذاك قليته في الطاوه و direct حمرته في ال four alors que normal. donc هاوليك كيفاش يجي، وبالطريقه هذه vraiment ياكلوا لي الزروديه vraiment بالبزاف. ولا حبيتي ما تحبيش ديري البطاطا خليها برك هكذاك. ياكلوه ثاني يجي vraiment بنين. donc juste هذا c'est une astuce درتها لكم البنات. الخبز هذاك اللي كنت هضرت لكم عليه، donc ال bol تاع سميد، زوج bol تاع الفرينه، كيفاش يقولوا الملح، الخميره، ما تحقيش ni محسن ni البيض ni rien du tout، يجي vraiment c'est un délice. شوفوا كيفاش جا خفيف، vraiment يحبوه الاولاد. الايامات هادي نديرو que هذا. donc هنايا حبيت نشارك معكم المبرجه، بعد نحاول نعاود لكم en détail. درت ثلاثة تاع les bols تاع سميد، الرابع نص سميد نكملو بالفرينه، هربت لها mais حكمت لي ils insistent في الدار نديرها، donc درتها. donc من بعد ندير لكم une vidéo spécialement تاع المبرجه هذه en détail. bien sûr كل وحده عندنا بزاف تاع les recettes اللي تنجح، هذه هي l'essentiel، هذيك هي. donc انا كملت ال bol هذاك الرابع، ماشي ثلاثه، هذا الرابع نص منه تاع فرينه. الفرينة هنايا c'est la sécurité. ومن بعد درت ال bol ونص entre السميد ومع الزيت. هنايا درت الكاس تاع الماء، الكاس تاع الحليب. donc normalement ندير ال bol الرابع يكون les liquides، donc entre الفرينة والحليب، plutôt الماء والحليب. donc نسيي ندخل bien الملح والبنات، bien sûr شوية خميره كيميائيه، شوية خميره تاع ال boulanger، voilà ال quatrième. mais normalement ال bol البنات نسيي ندخل مليح هذا الماء هذا في الداخل، parce que على باليش كيفاش راهي الفرينة هذه. donc voilà نسيي ندخل مليح الفرينة هذيك، plutôt الماء هذاك الحليب مع مغرف تاع العسل. donc نسيي نخليه مليح، ندخلو مليح. voilà c'est bon، ندير عليه torchon، نخليه de côté يتشرب المقادير هذه باش نروحو نكملو الجزء الثاني. donc تخليه يتشرب ومن بعد باش تكمليه. هنايا البنات جبت الغرس هذاك، donc voilà تنقية bien sûr، ومن بعد درت عليه شوية تاع زيت الزيتون المزهر وشوية قرفه وجمعته عركيه. ومن بعد هنايا قسمت la pâte هذيك ثلاثة، la pâte الكبيرة الاخيرة كبيرة على الاولى، زدت التمر هذاك هاولي كيفاش درتو. donc شوية بيدك شوية بالحلال تسقميه تسعفيه برك هكذا بالعقل، mais يعني يجي ساهل. voilà تسقميه، حبي ديريه carré تحبي ديريه rond كيما تحبي انتيا يخرج عليك ديريه. donc بعد نعاود لها لكم en détail، vraiment حبيت برك ندير لكم يوم من يومياتي. donc قلت لكم هربت لها mais شدتني انيك شوية منا شوية منا، تسع فيها برك تروحي بالعقل. donc انا درت شوية بكميات كبيرة voilà. ومن بعد قطعتها voilà البنات، درت السنيوه تاعي au même temps حبيت نيكيدي، حبيت ديريها carré حبيت ديريها كيما تحبي، انا حبيت نديرها مخروطات الشكل القديم، انا نحب مليح الموديل هذا. donc au même temps شعلت السنيوه تاعي راني نطيب بالكبيره والصغيرة، l'essentiel نليكيدي، يعني لو كان تخليه lendemain طيبي c'est mieux، mais انا كنت مزروبه. voilà البنات السنيوه تاعي قلت لكم الكبار الصغار les côtés، انا ندير كلش، l'essentiel نليكيدي نطيب au même temps راني نقطع. bien sûr تقلبيها المبرجه تقلبيها غير مرة واحدة. هاوليك البنات كيفاش طابرت très très bien. واش نقول لكم normalement يعني بنينا lendemain، mais même اليوم هذاك جات بنينه. نقطع لكم وحده تشوفوها كيفاش جات في الداخل، و surtout كي تزيدوا لها المغرف هذاك تاع العسل تجمعوها بالفرينه والماء تجي vraiment بنينه. donc سهلة وشوية تاع زيت الزيتون. واش نقول لكم الريحة تجي منها. قطعت لكم وحده هكذاك سخونة. ان شاء الله بغيت تعجبكم les vidéos هذه، ما عليا نقول لكم الا à la prochaine vidéo. Allez merci au revoir. نقولوا الكلاكسون تاع les ports de بجاية. donc هذوك تاع les ports de بجاية chaque نهار على الثالثة 15 يصوميو pour soutenir le corps médical في l'hôpital على جال الهلاك هذا كورونا. ان شاء الله ما يكون غير بخير. Donc ال confinement بدا راهي 15 الثالثة، y a personne في الطريق، شوفوا y a personne. Donc الحجر الصحي بدا belle journée. شوفوا mais لا غالب كي تروح لكم حاجة تعرفوا la valeur تاع الحاجة هذيك. Donc juste برك 2 minutes de بجاية. Je fais cette vidéo pour les gens qui me suivent de Canada, de France, d'Algérie, اللي يحبوا بجاية. Donc.